السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. نتمنى ان شاء الله يلقاكم في تمام الصحة والعافيه. ان شاء الله هذا الطبق غادي ان شاء الله ديروه في رمضان ان شاء الله بحول الله. طبق الفطور صراحة زوين زوين، ما شهيتكم فيه، كيجي طايب كيجي لذيذ بزاف. شرموله اللي هي ساهله. غادي نبداو على بركة الله. عندي قزبر ومعدنوس فايت انا حطاهم في المجمد. عندي هنايا 4 الفصوص ديال الثوم، عندي الملحة، عندي الابزار، عندي شوية سكنجبير، وعندي قزبور يابس مطحون. انا ضروري عندي البنات يكون عندي حرقوم بلدي، عندي التحميره. وغادي نخلط هاد المكونات بشوية ديال الماء. غادي نشرمل الحيمات ديالي. نتوما على حسب افراد الاسرة ديالكم، ضروري انكم تفلحوه هكايا بالموس باش تدخل معاه الشرموله. صافي كتدخلوها فيه مزيان مزيان، تشرملوها ملي المهم كتشرملوها فيه نيت نيت. ملي كتبغوا البنات طيبوها ضروري انك تخليها واحد شوية باش تشرب هاد الشرموله ديالها كلها. علاش درت الماء؟ لان الماء كيدخل كيخلي التوابل يدخلوا في هكا في الدجاج، اما الزيت لا. صافي خليت واحد شوية ديال الشرموله، شرملت بها هاد البطيطه. غادي نديرها هكايا من التحت كيف غادي تشوفوا، غنديرها من التحت صافي، والدجاج من الفوق. وغادي نحك عليها البنات واحد شوية ديال الزعتر، وغادي ندير واحد الخويط ديال زيت الزيتون من الفوق، ضروري خويط تاع زيت الزيتون. ومنين كنبغي ان شاء الله ندخلها للفران غادي نقطع عليها واحد البصيله. انا ما كنديرهاش من الاول، كتعجبني حتى التالي عاد كنديرها. المهم هاد البصيله كتجي زوينة البنات. بالنسبة ملي كتدخلوها للفران البنات كتدخلوها وكتنقصوا عليه وتخليها طيب. الا عندكم البنات شي صينية اخرى هكا كديروها فوق منها باش يرجع عليها داك الباخ ورجع عليها داك الصهد ويطيب. انا ما كنتفادى انني ندير لها داك ال papier aluminium نهائيا، ما كنديروش. غير البنات كتكفيو عليها شي حاجة حتى كطيب، وديك الساعة هبطوها لتحت. انا عندي الفران ديال الغاز تحمر لكم من الفوق صافي، وتخرجوها بالصحة والراحة. اللي بغات انها دير فوق منها فرماج احمر لكم الاختيار، كل واحد وشنو كيبغي. المهم البنات هذا هو الطبق ديالي، نتمنى ان شاء الله يكون خفيف وظريف على قلوبكم. بطبيعة الحال الى عجبكم محتوى قناتي ما تنساوش ديروا لي لايك، تشتركوا معايا في القناة، تفعلوا زر الجرس علاش لا باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.